عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم شباب؟ معكم اخوكم دياب ومعي جست. جبنا لكم لعبة جديدة وسيرفر جديد، ما اعرف اسم السيرفر، لكن في لعبة جامدة UHC Speed، فيها سولو فيها تيمات، فلقيت جست صاحي وقلت خلينا نلعب ونصور لكم. ف yep. طبعا ال game بيقعد 15 دقيقة او 10 دقائق على حسب درعمتك. yep. واحلى شيء فيه انك الاشياء اللي تلقاها الاورات، ولو تذبح برضو حيوانات كل شيء تلاقيه مطبوخ وكذا، يعني speed كل شيء فيه يعني مسرع وكذا، وان شاء الله نفوز ويكون ال game جامد. ف yep، طريقتها سهلة، تضغط على البوصلة تروح لما اللي هو speed، تلقى كلمة في هنا مكتوب سولو اللي تلعبها لحالك، وفي هنا اللي هو ال team. team من 3. yep. طيب وين ندخل؟ 1372 ثلاثة واحدة. yep، يلا نخش على الثلاثة، بس لكن بيحتاج وقت لحد ما يدخلون بالضبط ان التيمات. okay. yep. بدأ يتعبى ال game ان شاء الله، لكن نظام التيمات هذه ما اعرف لها، انا اجيب العيد فيها دايم. اصبر يا رب مع بعض، انت تتحمس. ان شاء الله. مين اللي معي؟ انت سبحان الله. قايل لك نصير مع بعض، لكن انت مرة ما ادري ايش فيك. واحد يقول في عرب، لا انا مش سعودي، لا انا ايش هندي، انداني، انديان كذا تكتب انديا كذاب. yep. طيب يعطيك ال speed، ايش معناها speed 2؟ ايه، ونذيم يسوون للتعاين و haste يتكسر 2. yep. طيب تعال هنا في بقر. yep. خلينا نسوي سيف ونقعد نجلدهم، بعدها ننزل على طول الارتفاع. طيب طبعا ما اذا طحت ما تتدمج yep، ممكن يدمجك بس فقط قبل ما يبدا ال PvP اللي هو ال mobs بس. طب طبعا تلقاهم جنبك كلهم، اتوقع كلهم يكونون جنبك، ما ادري ليه. ايش فينا انا مرة لانه ال map صغير يعني، ما عليك عادي انا اكمل لك. كفو. لانه المابات صغيرة، وفي حاطين شو اسمه هذا ذاك الشيء اللي شو اسمه اللي يحوط المابات، شو اسمه؟ وش هي؟ اللي كماله يصغر، شو اسمه؟ هذاك ما ادري. ايوه هذاك، ايوه مفتوح انت خلاص احنا عرفنا. دقيقة خلنا نعالج شنكات، خلاها 26 farm. طيب. ايش رايك جلست تحفر شوي تحت تسوي لنا ادوات من cobblestone؟ ال food. طيب يا ال food قاعد اجمع انا، عندي الحين 19 22 عندي. لا يكفي ال food. يلا okay كيف ذب هذه؟ lag وين اسمي؟ 4 براج ولا اضرب. حلوة فكرة ال speed شوي، وبرضه يعني انها يوم اعطيناك اياها وقاعد تصير تعلق في بلوكات اللي هو هذا speed 2، خليك تعلق في block او كذا، لكن مو مشكلة. طيب وين رحت انت؟ ها؟ وين رحت؟ لا والله ما ادري. جمعت cobblestone، جمعت شيء ولا بارد انت؟ بارد، لا حار. بقول يلا مع نفسك، انا بروح اخليك انا خلاص ترى مشيت. خلاص والله تعال. اصبر بس هي يا اخي. وينك؟ عطني احداثياتك. انت وين رحت انت؟ انت اللي وين رحت؟ انا في جنبك، انت عند ال crafting رحت. انا عندي crafting القديمة. شوفني قدامك، ما تشوف في جبل طالع اول شيء. ايه شفتك على هناك. ايوه هنا. لا هذاك واحد team ثاني. ايه اسحب عليهم، اسحب عليهم اللي وراي شوفهم. وينك يا رجال؟ ما عرفتك. الحين اجيك خلاص. يلا جماعة شوي cobblestone بجيك. شوفني هنا. ندخل في غابة. هذا وراك. ايه هذاك انت. والله يلا تعال. والله سريع، شفت نطت فوق المويه. طيب سويتها كم؟ ايه مسوي انت، حلو. بس بسوي لي انا هذا. شو تسوي؟ جست شو تسوي؟ الشعبي على طول. لا ما ينفع الشعب، ما يمدينا نطلع iron وكذا. لا نطلع لكيف بعدين نجمع على Y 11. يلا رح انزل انت يلا. مثل ما تشوفون في مكتوب ال time left اللي هو 11. بعد 5 دقائق يبدا ال PvP، بعدها شوي عاد يسحبوننا كذا، لو انت بكهف كذا يسحبونك death فوق ماتش. عاد death match يبدا عاد نتضارب. فاذا صار بنفرض انه في واحد هنا واقف هنا واحد، ال border كل ما له يصغر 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 لحد عرفت ما يرجع عرفت مكانه. اسمه. ايش رايك فيني؟ ال border اسمه هو. فيصير اجمال اجمال لحد ما تصير منطقة يعني ضيقه. فاطب ولا باقي؟ yep يلا طب. بس انتبه من اللافا يا جالس، تكفى. عليك ما عليك، طب ما عليك ما بس طب عليك ما عادي ما ماني تموت ما أتدمر، تموت بس إيه. لا لا، خايف انه يكون في لافا طب وبس. طب معليش طب. وين جايك انا؟ يا الله غرقتنا، الله يهديك. احسن احسن، يا كثر ما تموت باللافا انت، عشان كذا انا ولا مرة بس مت أو لا. بس يلا يلا. يلا يلا، ان شاء الله ما تموت في ال game هذا ان شاء الله، مع انه اول game يعني نبدا، لكن قبل قد صرنا نلعب كذا، واكثر واحد يموت هو، واول واحد يموت هو. في slash record register. لا. ايه. وش؟ ايوه، are you X-ray؟ اصبر، هذا اسمه إيش السالفة؟ ليكون يا ذياب. هلا. هو team ايش؟ اصبر، يقول you are X-ray. مين هو؟ يكون خويه X-ray فيسأل. ايه يمكن ما عليك ترى- منهم يا رجال، X-ray ولا مو X-ray ما عليه. الرجال طلعنا diamond لا. خله يطلع diamond يا رجال، ما عليه. ترى انت اهم شيء في جالس، انت شيء في مشكلة انك تنزلنا الشعب ما تحصل فيه iron كثير، هذه المشكلة. yep. يعني نطلع على cave يا ذا. ايه طلعت على cave، وينك؟ طب يلا وراك. ما طلعت. وين رحت؟ اي لا امزح. okay، شفت شلون لفيت من ال speed اللي هم معطينا الغبي هذا. طب من وين رحت انت؟ من هنا تقريبا، بعدين راح من هنا جاز. ما لقيت cave، لقيت مويه. لحسن حظك المخيس ابي crafting. اخر خشمك طيب عني هذه. يا عم سويت انا، قلت اكيد بيقول ذياب ما معي، فعلى طول سويت. ليش قالوا لك؟ لا هنا انا إذا سويت واحدة اخذها معي على طول، ما اخليها وراي. okay في المهم ما ترى في هنا. team عرب يكون حماس والله. yep ما عليك. نبغى نجلدهم okay. yep okay حلو، لقيت iron. لقيت cave. لا شفت الماء، طبيت مع الجهة الثانية. دقيقة بالله، خليني اقفل بس على نفسي ما ينزل المويه. كم معي iron؟ 4 بس، ما يكفي لان تروح كلنا. يا رجال ان شاء الله نطلع ل cave، ايش في امنا ما yep طلعنا. yep. هو عشان كذا أنا قلت لك قبل ما نبي ننزل من هنا، لانه ال cave على طول يمديك تضبط دروعك وكل شيء، هنا يبيلك ياخذ منك وقت تحفر لحد ما تطيح ب cave، لكن ما هو مشكلة عادي. نشوف diamond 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 diamond. ذياب X-ray. تعال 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 بسرعة بسرعة بسرعة، طب لي طب لي. اصبر انا بقعد اجمع معك. ما معي crafting، تعال. يا الله شوف ال lag اللي اق block. شوف لي شوف لي، تعال تعال تعال. انا تعال من هنا هنا بعدين هنا نزل، حط crafting بسرعة. بيني وبينك. هو لو يطلع لنا 4 حبات diamond هذا اللي نحتاجه، احنا سوينا سيوف فقط. ايه وش تسوي انت؟ iron ما موجود. كفو. طيب. والله iron يعني يجي منه، اصبر. الخامس الخامسة ما راح تفيدنا اكيد. ما يحب إيه. diamond، ما ادري كيف جتني. هو انا كسر وانت واقف بجنبي هنا، كيف تجيك تواجه؟ طيب نظامهم ما في سرق، عشان كذا تكسر من بيت يجيك على طول هنا محروق. yep. طيب يعني لازم iron يا جست، وضعنا كذا ما يطمن. لازم تسوي استراتيجيات عشان تسرق خويك. سرقني يعني؟ لا والله. يا هاشم. إيه عشان معي diamond وسوي له سيف كذا، قال لا والله، ولا يا لحالنا كان سرقني يا شباب. اوه diamond ثاني، diamond ثاني. يا طفي انت، طفي ال X-ray تركض. ايش رايك بس؟ يا هي وخر عني. 9 حبات، انا اسوي لي سيف، 11. سيف وانت انقلع. يبا لقينا diamond ولا لقينا ال iron؟ شو السالفة؟ والله العظيم اي ارتفاعنا مرة، هو حق diamond لكن ما فيه. احفر انت على جنب. gold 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 كفو. بس اذا صرت تحفر احفر يمين شوي وارجع واحفر يسار لحد ما نحصل هذا. gold. في نظام حلو بال golden apple، اذا ذبحت واحد يطيح راسه، ف كانك بتسوي golden apple، لكن تحط راسه تطلع لك حبتين golden apple، وبرضه يمديك تحط تفاحة وكذا، لكن اذا ذبحت واحد واعطاك راسه يكون افضل يعني. فان شاء الله نذبح ناس، لانه ما اتوقع ال game هذا ما هو لنا، معنا مع احترامي ال just وكذا، ما اتوقع، لانه ما حصلنا iron الى الان. يعني ال iron معي خمس حبات، حتى ما يمديني اسوي chestplate. وال minute 6. باقي شوي على ال PvP. يا اخي والله حظنا من لما نسجل يجي مخيس، ما ادري ليه. لا لا، انا اعلمك ليش، النظام التشعبي يا just ما ينفع. لا والله انا اول اسوي 100 block كان يطلع لي diamond، يطلع لي طيب كيف. شوف شوف، انت تحفر كذا وانا بحفر هنا من عندك على درج، شوف، لانه دائما الكوف ما اقل نادر انها تصير على ارتفاع. شوف، اول ما طلعت فوق لقيت iron، حلو. بس اطلع له. يا بحاول انك تطلع على فوق شوي just، ارتفاع 11 هو حق ال diamond مو بحق ال iron، قليل تلاقي فيه iron، قليل برضو تلاقي فيه كهوف، فخلينا نحفر على شوي على فوق. طيب شفت، بيبدا الطق وبنطلع بنتصفق. لا لا، تو باقي شوي بس just، تكفى تكفى، بسرعة بسرعة، نبي iron، ما يساعد الوضع والله كذا. طيب من هنا بحاول ايه أحفر ده على كيف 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 كيف، يا سلام يا لب الكيف، شوف والله كبير. لقيت كهف. yep، تعال ادخل معي. كفو، من وين رحت انت؟ شوف تشوف اسمي؟ والله شوف، انت قاعد تكسر يا just ولا؟ شوفني. إيه، شوفني. صح. لا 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 لا، اخر اخر. في درج عادي. اخر اخر، خلاص. يا ابوي ايش تكسر علي انت؟ سلام، 5 بسرعة minute. بسرعة بسرعة just، بسرعة. okay. بسرعة. okay. بسرعة. لقيت gold، يعني نصفق واحد نسوي ايه. gold. جمع gold، خليني اجيب لقيت iron. في واحد مات، كيف مات؟ يعني بدل لا PvP. بلا، اي والله بدا يا ذياب. أيوة. شفت لقيت هنا اقول just تعال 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 تعال. لقيت نزل 27. crafting. لقيت 7، نزل انت، ما عليكم خشب. ما معي. يا نكبة. انت ما اخذته، معي ثلاث انا، كم معك انت خشب؟ 3، يبا. طيب معك ثلاث انت وانا معي ثلاث، خلاص يمديني نسوي crafting، تعال. لا لا لا، اخر اخر، نروح crafting القديمة. معنا خشب يمدي. لا بس نسوي. يمدينا نسوي stick ونسوي سيوف، ما عليك، تعال بس. رحت ال crafting القديمة، خلاص كفاية. يلا يلا، اجيك ولا ما يحتاج؟ ايوه هذه crafting، تعال تعال تعال. مرة. وينك انت؟ تحت؟ خلنا بنزل لك بسرعة عشان نضبط وضعنا. والله جالس ما ادري من وين رحتي، هذا اسمك اتوقع. هذا انت؟ اعوذ إيه، بالله. سوي diamond 3. معليش والله ما اقدر، diamond حقي هذا. هذا مو طيب. وقتك. كذا كذا، يا الله قهر، والله قهر، امسك. ها. لو في حبة diamond واحدة كان سويت chestplate diamond، لكن بسوي لي سروال فيها. okay، عادي عادي احسن، يلا يلا ارجع. أصبر. المكان. طيب خل اسوي لي helmet، سوي لي boot. خليك مشفت، okay. Yep، ما عليك، تعال، معك اكل؟ Yep. طيب ايه صح، نحتاج رجعت gravel يا المكان just. يا ذياب، gravel لا. ايه عشان نسوي هذه flint، ما ادري من وين رحت انت. flint يا just، أنا رجال ما ضيعت. ادري مخيسه، تعال ارجع المكان نفسه ال cave. هنا في مويه، اصبر، عرقت في المويه، يخرب بيت اهلك مويه. Okay هنا مسكر طبعا، فوق ال mobs يدمجونك. Yep. بحطها هنا، يلا. سويت انت دروع لك؟ ايه خلاص. Iron؟ Yep، iron وسروال Full diamond Iron؟ بس. Yep. يا الله ذا speed اللي يرفع الضغط. ليه؟ يا اخي يرفع الضغط يا اخي، ما تقدر تتحكم بنفسك. انا متعود. طيب وين رحت انت؟ انا داخل الكهف الحين. انا مد مشفت وقاعد، ايوه. شفت، ايوه. مشفت. ايوه. وشو؟ ايوه هذا واحد، هذا ذياب، روعتني والله انك روعتني، اسمع تكسير مشفت، انا متحمس. لا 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 لا، لا ترى ما كسرت انا. كذاب. والله ما كسرت، انا جيت اكركب بس، اصبر. تعال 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 تعال، ارجع ارجع، هنا في واحد، هنا في واحد، ارجع ارجع ارجع. وينه؟ جهز إيه، خبكة. تعال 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 تعال، في واحد يكسر عندي هنا، في واحد يكسر عندي هنا. ايوه والله. هدي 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 هدي، خليك مشفت، خليك مشفت. بيطيح علي، بيطيح علي. إيه سمعت إيه، Tackle؟ اصبر. سمعت tackle؟ اذا شفته اسمع من بيتي جاء. ما ادري، اخاف يطلع من وراي بس. حلو. هذا وين كذاب. اسمه؟ وين اسمه؟ وين إيه، اسمه؟ وين؟ شوف اسمه. خل نروح له، خل نروح له، خل نروح له. لا، بيسمع صوتنا، احنا نكسر يا رجل. ايوه، لا لا، ما يدري من اي اتجاه هو. ايوه، لا لا لا، طلع على الشعبي حقنا. ايه. زومبي، زومبي villager، والله ما وقتك. ارجع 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 ارجع. بسرعة. جا جا جا، شكله سمع صوتنا. ايش رايك؟ تتوقع؟ رحنا على جس. ايوه، هذو. درع عليه، درع عليه، درع عليه، درع عليه، درع عليه. إيه، شفت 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 ان نمشي. okay، شفت. ترى باقي دقيقة بيسحبونا فوق، خلينا نذبح على الأقل من راس. ايه. يلا يلا، روح روح. بس روح. ما ادري من الاتجاه. تعال تعال معي عشان نقدر. ايوه، هذا هو ذاك. ايش في كذا نحاش؟ ايه، قرب قرب، خل خل. لا لا لا، ودي افك ال shift بس ما ودي يا رجال، فك امه. فك، ما عليك ما عليك. امسك. ابسوي لي flint ولو اني ما اضبط. ايوه، ذياب، طقتك؟ لا لا، ما نطق بعد. نقص النص قلب يا رجال، فك دين امه. كم معك gold انت؟ والله ما 13، يعني ندعس واحد طلعنا على طول. قلب الاثنين. ايه، وانا معي. ايوه. بس هذا جتني مرة. جتني. هذا. جاني العمى، جاني العمى. هذا جت، هذا وين؟ كذب كذب، ايه، لا شفت، ايه، سحبنا. يا الله. مالك مالك، GG، عاد عاد، قهر، ما عليه. قهر، قهر. okay، يلا ما صبنا. عليه. ياب. إيه. والله اني قام جس. قلل التشنكات عشان هنا، يعني شو اقول لكم، يعني إيه. مكان صغير يعني، هذا بس مكان. ايه، هذا هو. لا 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 لا، احنا ترى بالزاويه. جالس راك تبي نمشي من عند مع الاطراف، ما نروح مع النص. yep، بس خلينا نسوي اللي نبغى. والله اني حسبته واحد ذا الاسود. بس اخر اخر، ذياب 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 ذياب. لا. اصبر، خلني توي. يكون رادار، خلني يكون رادار. لا لا لا، حسيت انه ال speed راح. ايوه. وين وين؟ هنا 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 هنا، ذياب ذياب، شوف من الجهه ذيك. ايوه، شوف. شوف، شوف هنا، شوف هنا، شوفهم هنا بالنص. وينك انت؟ ها، شوفني هنا. وين تقصدهم انت؟ هم اللي هنا قدامنا؟ ايه. هنا. الواحد قدامنا. خلينا ندرع عليهم بسرعه. شوف، قاعدين يسوون جسر ما ادري وشو. منا منا. انت قاعد تسوي just؟ والله العظيم نظامك هذا نظام. واحد، هذا واحد، الازرق الازرق الازرق، اثنين ذياب. وراك وراك. درعمنا درعمنا. درع درع. يلا go go go، اثنين اثنين اثنين، ذياب ذياب، ارك فوق، ارك فوق، ارك فوق، تعال. يلا. يلا تعال تعال، ارك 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 ارك. هذا هو، نط عليه يا رجل، نط عليه. لا لا لا، ارك ارك ارك، ما عليك ما عليك، ارك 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 ارك، سريع سريع. ترى نطيت فوق، شوفني. تعرف، انت تعرف العرب انهم قويين. يا رجال، احنا وشو؟ احنا اجانب يعني. ترى شيء اصبر، ميت. ال team ميت. الأزرق. إيه، شوف، كان شوف، golden ماكل، apple. ماكل. إيه، إيه، ترى واحد، نتاتهم واحد. رخيصة، والله نتاتهم رخيصة، درعمنا. ما ادري عنك، لك ساعه تقوم تدرع وقاعد تمشي. يلا يلا، بس go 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 go، نرقى فوق، نرقى فوق، ننط عليهم. يلا يلا. فار ايز فار ايز، ايش قاعد وين تقول؟ الثاني؟ وين الثاني؟ لا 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 لا، ذا ملقلق الرجال، نقلق كف كفو. ذياب، خذ الراس، وين الراس؟ سري سري. معي راس، معي راس، معي راس. اصبر، ناخذ تعال، دروع. تعال، ما تعال، في شيء، في شيء نبيه. لا، لا. ما في شيء نبيه. يلا ارق لا. ارق فوق، تعال، ارق فوق. تعال، في crafting هنا، في crafting هنا، هنا وراك وراك وراك. yep. بسرعة. يلا، بسرعة. go، go، بسرعة. go. بسرعة بسرعة بسرعة، ارمي على ال gold، ارمي على ال gold، ارمي على ال gold. امسك امسك، اصبر اصبر اصبر، عطني راس. يا تطلع لي امسك. golden. عطني راس، سري سري، جاني. امسك هذا ال gold الباقي معي، ايه. okay، امسك ذياب. okay ذياب، امسك امسك حبتين وانا حبتين. okay، كل ريح ريح ذياب، ما عليك منهم، ريح. okay. yep، ما عليك. يا ذياب، لنا اركض فوق، اركض فوق، اركض لنا فوق. الافضلية، لنا الافضلية. yep، اركض فوق، اركض فوق. سوي لك درجة انا، شفت، انا كريم. وي، كفو كفو. أوه، مرة هناك هناك تسوي هناك في team، هناك في team. انا اشوفهم، هذول قاعدين يطلعون على فوق. اصبر اصبر اصبر. لا لا اصبر، لا، اصبر، شفت اصبر. واحد تحت. اي، هم شوفهم يطلعون على فوق، شوفهم اثنين. اصلا خلنا في ناس يمين، في ناس يسار. نفضي ال inventory عشان اقدر اخذ اغراض طب وأفجر. راقب راقب الوضع، راقب الوضع، صح. ارمي هذا، ارمي هذا. اتوقع ارمي عندهم ذاك وردة. ال plugin، صح؟ اللي ما تشوفه من تشنكات بعيده، صح؟ اتوقع yep، بدوا جالس ترى يتقاتلون، بدوا. بس ابي بمويه ما صار. بس شوف، انا وياك لنا الافضليه، انا وياك لنا الافضليه. ترى ما في team الا اللي فوق الاول، خويه رايح فيها، والاخضر برضو رايحين فيها. اي والله ما من، اي والله، امشي امشي. بس امشي ترى صعب شوي شوي شوي. إن نطب، اي بس إيه. ترى صعب ان نطب، يصير إيه. فيه نمشي كذا على الهدوء على yep، الهدوء، yep، عرفت yep، كيف؟ yep. Yep. Okay. ما ادري يا أخي والله. انا مشكلتي قبل شوي ترى كنت اشوف اسمك احمر حسبك ضدي، فهمت؟ ايه انا ياك كلنا احمر، احمريه. يمين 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 يمين. يا ذيب clean up. روح له روح له. كفو يا الامير، كفو كفو، بطل بطل. انا شيء ما اقدر اركض. يا الله تجيني. دعسته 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 ذياب. كفو كفو، تعال تلقى تعال تعال تعال. ال triple heal يا رجال. انا يا رجل جاني ذاك ال lag لما يخليني ارض، تعرفه؟ وش هي؟ تعال just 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 just، تعال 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 تعال، في gold هنا، في gold هنا، خذها. Power power 3 يا ذياب. هي اخذت معي التطوير golden بس ما اخذتها. التطوير. تعال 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 هنا، تعال عندي تعال عندي. امسك امسك ذياب ذياب، امسك امسك. والله كثير golden apple، خذ خذ. الله والله اقول لك كثير، اقول لك. ارمي هذا. خلاص خلاص، just just just. جري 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 ورا. اعطيتك كذا. يا شيخ ايش ذا ال lag يا شيخ؟ تغدر مي تغدر. والله العظيم drop يا عيال، والله drop ابو كلب، game ابو كلب قسم بالله من drop. Just باقي واحد، باقي واحد مو بشيء. خلينا ندور، خلينا ندور، تمشي على راحتك ودور. Okay. خلنا بس اباكل golden apple كذا بس طناخه. حتى انا بقدر اكل. بس يا رجل في drop يا just عندي فظيع. ليكم. بضرب كذا و بس اصبر، ليكم فوق. ها؟ تقدر تشوفه؟ معك بطلع لك hero. أنا. بطلع له. اصبر، لا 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 لا، اصبر اصبر، قاعد ببحث عن ال arrow، ابحث. ايوه خنقه. والله العظيم يا اخي معلش معلش يا اللي تتابعون الدروبات اللي كذا قسم بالله. في drop غبي يجيك بماينكرافت تصير اللعبة تقطع اذا بطيت وانت جالس تلعب. اتوقع يا ذياب انه ما يطلع في التسجيل او التسجيل، ما أدري ممكن شو. ممكن ممكن، ما ادري، بس عاد بالدنيا. Okay. Just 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 just، تعال وقف. ها. هذا انت يا شباب. ادري من الفهاوه قبل شوي قاعد اضربه بسيف خشبي. كذاب. انا ابوي معي قسم سيف diamond. بالله. Sharpness 2. اصبر برقى معي 5 فوق. حبات diamond، والله العظيم ما في الا واحد، عادي نشيله بالراحه. تلاقونه مشفت ومتخبي في منطقه هنا. يا رجال لكن خايف منه. والله يا رجل شوف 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 قلوبنا كم انا وياك و golden apple عندنا. عند ايش قاعد وش تقول؟ كاتب؟ ليلي رومانسية قاعدين نلعب. نكتب له. مو تسي ترى قل له قل له. اتوقع كذا. Come to me ايش هي؟ بكتب لك come to me، اتوقع اني كتبتها صح، واتمنى اني كتبتها صح. راح حسبت ذاك حطوا تنكات. ايوه yep yep yep، شفت شفت شفت، قلل. وينه وينه؟ اخر اخر. لبيك الله، درع على دين امه. ايش فينا مهياط؟ فين مع المسه؟ امه. والله زي الحلاوه. زي الحلاوه. كفو كفو كفو. خليني احط راس واحد جنبنا هنا. والله GG. كفو والله كفو، good game والله. لكن في مشكله قسم بالله الدروبات اللي عندي، فانا اعتذر للي يتابعون المقطع من عندي، اعتذر شديد الاعتذار. ممكن انتم ما تشوفونه بالطوير، لكن تصير في دروبات تصير تقطع عند اللعبه، ومره مره مره شيء يرفع الضغط، لازم اطفي ال launcher وارجع اشغله. لكن اعتذر منكم، اهم شيء فزنا، والبطل الشجاع just ذبح كم واحد؟ كم ذبحت واحد just؟ Yes. واحد كم ذبحت اثنين. واحد؟ اصبر اصبر خليني اعدل لك اياهم. اصبر، 1 2 3 4. شلون تعرفها؟ شلون تعرفها؟ 4 4. شوف الشات، شوف الشات. اللي يطلع By. كلام اخضر. لا، اللي مكتوب by Just for Gamer. اصبر، by Just for Gamer. أربعة، طيب انا كم خمسة. ذبحت؟ انا كم ذبحت واحد؟ اتوقع اني ضيف شرف انا بس. اثنين. صح؟ 2 0 2. ها؟ ضيف شرف انا. دشت انا 5 بس. شكرا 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 شكرا. المهم هنا وصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى استمتعتم بالحلقة، فإذا عجبتكم الحلقة like و comment مفضلة، وتشتركون في القناة، وقناة Just تلاقونها تحت في ال description، اشتركوا عنده وادعموه ب like وكذا، واكتبوا لي إذا انكم حابين نلعب اقيام كذا مع انا و Just مع بعض، SkyWars، UHC Speed هذه، واقيام كثيرة مع بعض، فاكتبوا لنا في ال comment وان شاء الله نلعبها ونكثر منها. ف yep، السلام عليكم. طيب، اعذروني على المايك لان غيرت المايك لان ال USB خرب زي لا له. اتوقع انه صوتك، انا اشوف اسمع الناس صافي، اسمع ما ادري، ممكن ما بالتسجيل. ادري، يمكن. yep، ما عليه ما عليه. يلا، السلام عليكم.